Vroom vroom. Vroom vroom. اهلي كل الشغل عليا، وابويا بيقتل امي، وامي بتتفشش فيا. انا شو ذنبي؟ علي حلب البقرة، علي اعجن، علي اعمل كشك. انا شو ذنبي؟ شو هالعيشة القشرة وها. Bon, je n'arrive pas à imaginer بلي هاد les générations تاع دروك، جماعة السناب شات، جماعة تيك توك et tout، غادي يجي نهار ويولوا كبار، يولوا des responsables، يديروا ديار، يتزوجوا، يديروا des enfants et cetera، parce que في les dernières recommandations تاع psychologie راه كاين une période après l'adolescence اللي تكمل à 25، راه كاين période واحدة اخرى اسمها تاع naissance، وهذه بزاف en Algérie. Alors انا à mon avis، زعما كي تبغوا تروحوا تخطبوا دروك ولا يبغوا يجوا يخطبوكم، c'est bon، ما تسقسوش هذوك les questions تاع بكري، زعما est-ce que يخدم، يصلي، ما يصليش، ولا عنده دار، ولا هي ما تسقسوا عليها est-ce que تعرف طيب، est-ce que تعرف تعجن، est-ce que تنوض بكري، parce que هادو ما غاديش تلقوهم، ولا لقيتوهم روحوا juste سينيالوني ولا قولوا لي شي حاجة. دروك non، دروك il faut ديروهم في chambre ولا ايو تحطوه هو وتحطوه هي، ما تسقسوهمش même pas، دو عليها تليفونها، دو عليه تليفونها، شوفوا les applications اللي عندهم. اذا عنده هو بالك غير هي، ولا هو عندهم غير اليوتيوب، alors عارفوا بلي هذه بالك تعرف طيب ولا تعرف تقلد ام وليد ولا وتتبع مسلسلات. إيه، هذه c'est pas grave، c'est pas méchant. هو ثاني اذا عنده يوتيوب ça veut dire بالك يتبع بولا، يتبع منا، راه كيما بالك كيما الناس تاع بكري شوية مازال محافظ على العقل تاعه. اذا لقيتو عنده فيسبوك ça veut dire هاد بنادم بالك يبغي partager les idées تاوعه، يبغي commenter، يعرف يناقش، تعرف تتحاور هي aussi. ولقيتو عندهم انستغرام ça veut dire هذه شايفه روحها ولا هو شايف روحه ولا يبغوا شوية بزاف تحلاب. ايه، لقيتو عندهم سناب شات، ولا surtout هي اذا لقيتو عندها سناب شات ça veut dire دروك demander منها باش تروح تغسل وجهها وتجي وتقابلو، parce que هذه انا بالنسبة لي هذه هي الرؤية الشرعية دروك. هو اذا لقيتي عنده سناب شات تلك الكارثة العظمى، parce que هذا من جماعة 106 إيه les 106 malheureusement. واذا وصلنا ولقينا التيك توك عنده ولا عندها ça veut dire هو من الناس المتخلفين عقليا، الغير صالحين للمجتمع. Alors هذا à éviter، à éviter. وهي اذا لقيتو عندها تيك توك ça veut dire هذه كيما قالت الشاعره ورده شارلومونتي ولا وحده ما يبانش شكون، كيما قالت هذه بنت فاميليا من البار للدار. Au début كي دخلت تيك توك ولا كان ميوزيكلي، كانوا كي تدخل تشوف وحدين صغار في l'âge، juste moins de 18 ans et cetera، يتبهلوا فيه، يرقصوا فيه، يديروا صوالح. المهم c'est l'âge et juste pour le plaisir، mais avec le temps بداو يدخلوا ناس genre كبار شوية في l'âge، mais كبار في l'âge mais معيقين ذهنيا ولا عندهم des fixations في حياتهم، يعني توقف عن النمو في مرحلة من مراحل الطفولة كما خونا هذا. كبير. هذا grenouille، ونهار يجي يخطب يروح يقول لما حوسي لي وحده شابه طويلة منا خدامه، اي ماذا بيا تكون استاذه، باش كل ما تعقن عليها تعقن كيما هكا تقول لك جيب لي livret de famille، جيب عندك convocation des parents. اه يا ربي، و problème c'est que ماه كي تجي دير لك هكا: انا ولدي الف وحده تتمناه. ها شوف، ها شوفوا، الف وحده، oui بالك، mais شكون هاد الالف وحده؟ بالك 1000 biologistes باش يديروا عليه expérience، يديروا عليه l'autopsie، زعما ظنا منه انه جرانه ولا ضفدع. You love it how I move. You ain't got a one track mind, yeah. Have it any way you like, yeah. Boy, I like that you ain't afraid. I'm telling you the way I like it. Crawling up to the dead. I keep my guns from the silence. Just wanna stay up on the ديكور شباب، قش شباب، غنى شباب، هما شابين، les gestes اللي يديروهم تاني شابين، وعندنا شو كي داير. دقدة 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 دقدة، يلا، ايوه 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 ايوه. خماج. Bon، هذا apparemment من نتائج نسيان la pilule ولا حبوب منع الحمل، يخرج لك un enfant non désiré كيما هكا. هادي بس غنعونك هنايا la pilule شربيها مدام كل يوم، عزيزتي السيارة. لازم انا روحي ما نحسش بكذا. ما راكش خاص تربي غير تاخذ الدواء وردو هاي راني ماركيت هاد la pilule، ما تنسيهاش، parce que كنت تنسي عباك شي يصرا، غادي تجيبي واحد راسه طويل يسيبورتي البارسا يا مخيتي ويلعب بالتيك توك. التيك توك. Bon. Bon, هاد التيك توك déjà هنا في l'Algérie ما يسحقش باش تكون عندك talent ولا تكون فنان ولا تكون خارق ولا يكون professional dancer باش دير هاد les gestes ولا هاد الحيه اللي راهم يديروا فيها. Suffit juste تكون حافظ غنيه تبدا تحرك معاها في شواربك. وهذا الانجاز تروح للعرس تلقاه à gogo, كاع الناس يرقصوا ويحركوا في شواربهم مع الغنيه, و même si يطفي لهم الدي جي هما ينطلقوا. Alors بالك خير من تيك توك. Genre ما نسحقوش باش نطلعوا هاد l'application باش نشوفوا هذا le jeu ولا هذا الانجاز, ولا كل ما ندخلوا اليوتيوب نلقاوهم في ال tendances بهذوك les titres bizarres تاعكم, زعما الشاهد جزائريون يبدعون ولا مبدعين لكن لا يعلمون, ولا هذوك les titres تاعكم اللي ديروهم, وكي تدخل تلقاها n'importe quoi, شكله واحد طالق اغنيه تاع ماميدو ايوا يبداو يرقص معاه. Alors حبسوا بنديروا فيهم في ال tendances وباش تدخلوا لهم. اللي باغي يشوفهم يروح هذيك l'application ولا يروح ما على باليش شو, ما تدخلوش اليوتيوب تقعدوا تطلعوا لنا فيهم بالسيف باش نشوفوهم. ايه, وهذاك ال phénomène زعما اللي خرج جديد, زعما ديروا des vidéos مع والديكم, مع ماتكم وباتكم ومع باليش زعما شوفوا بابا ouvert, ولا زعما هو تاني بهلول كيفي, يعني من داك الشبل من داك الاسد, ولا بالك والديكم راكم تجيحوا فيهم, هما même pas بالك زعقوا معاكم, ما بالهمش بلي غادي يطلعوهم, واللي ما على بالهمش بلي غادي توصلوا لهاد الدرجه من الانحطاط. ولا même si هما اذا على بالهم, ça veut dire هما اللي راهم مجيحينكم وانتم مجيحينهم, et نتوما une famille كاع جايحه, avec tous mes respects. والله بغيت نفهم زعما هاد ال phénomène هذا تاع العرب في les réseaux sociaux, مازال j'arrive pas à comprendre. والله زعما بالك كنا في انستغرام ولا سناب شات نشوفوا بالك des filles يقلعوا الفولاغ تاعهم, alors دروك في هاد les applications توالا راهم يقلعوا plus que ça. Je sais pas علاه, زعما هذا رانا مبلع ولا c'est quoi ça? Alors والله نصيحه, زعما même si les garçons راهم des catastrophes, alors ما كي تبغي تدخل لهاد l'application عارف روحك غادي تخسر وضوء ولا خصك تعاود تدخل ما باليش اسلام جديد. Alors un conseil les parents, زعما même الامهات, كي تبغي كي تجي بنتك من برا وتبغي تبدل قشها وتلبس بيجامه تاعها, انا نصيحه من عندي ياك من عندي, كي تبغي تبدل قعدي معاها في ال chambre وقعدي تعسي فيها, هاي لا قلعت جلابه, قلعت خمار, قلعت منا, قعدي غير تعسي بالك, parce que قادر في اي stage تجبد التليفون ودير فيديو ودير des photos ولا ما يعيش. Alors عسيها حتى كي تقلع كاع وتبدل وتعطيها الجلابه, plutôt البدعيه تاعك اللي impossible تصور بها, هذاك تماك باش تهناي. ما تخليهاش تبدل وحدها parce que c'est dangereux. فاش جيت نصلي تبخاتي عندك الزهر شويه ما نحسش عليك البال. اوي ربي راني عيانه, مشيت اليوم catastrophe. اوف قشي مش قادره نبدلها. والله جيت تعيط اختي تقتل مشي لا تعيط صح. يا رحت قضيتي شويه ولا رحتي تزير كيلي باطل حبك ما شريت والو, صبت في 3 تاعنا كاع بلعت حسبي فانا غادي تقوم انا مش عارف شي. ها واه حنا كيما هاك, حنا تصب شويه تاعنا الضو ينقطع الطرقان يتبلعوا, تحسبي زي ما جات تصير عندنا كل يوم. ها يلقاها مقامها هو راح هو. هيا ماما فين نبدل خرجت شو خليني نبدل. لا معليش خليني مجمعه, خلينا مجمعين, راني باينه نهضر شويه, نبدل نتيا وانا نحكي شويه. قاعده فين نبدل معاكي قاعده, ممكن نجي نريح معاك وجيت حتى دوك نجي حمش شويه حليب دوك نجي. لا ما نهودش بالسيف ما يقعد يشوفك يا سيدي كي تبدل باين نشوف شاكي لابسه باين عسك تهنيني ولا السنيه شنو السي حنبوك هذاك مش عارفه كنت تروحوا تخرفوا فيه هذيك الحيه اللي تروحي تقري فيها, مش عارفه مش يشكروا عليكم خرج تجي تشكري عليها حاجه. اختي والو والو بينا شفتها في القبيله وحده هذيك بنت زينب في ال story تاعها, زعما انا دايره جلباب بينا نلقاها في story في ال robe de soirée باينه كاع. انا قلت والو ما كنتش تعاشر والو والو ما كنتش تعاشر, نقعد هاك راني مقابلاتك حتى اللي تكملي هاوينا بالرعايه تاعي حتى اللي تبتيها confirmer بلي ما غاديش تصوري هذاك فينا باش نروح.